السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني، عبيت هاي اللترين مي وحطينا لهم كاسة صغيرة سائل جري. كيف طريقة رش الفول؟ طريقة رش الفول بهالطريقة، سائل الجلي. شايفين؟ شايفين مثل هذا المن على راس الغصن، بس رشينا راح النمل عنه، فراح يتهالك المن لحاله اوتوماتيكيا. شايفين؟ بهالطريقة هيك منرش على الفول. هذا الفول هيك منرش عليه بهاي الطريقة. شايفين كله، حتى ما تفكروا انه كيف بيرش على الفول حبة حبة على الورق ولا حواليه. فول بالرش كله حتى ما يستلبس المن الفول من اي جهة كانت. اذا بنرش وحدة ونترك وحدة فراح يجي على الثاني، فبنرشه كله. اذا في شي من فبيقضي عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.